لا، هذا جيش الطين، okay، هذا في الصين يمكن، اي امبراطورية الصينية، جيش الصين. ابو الهول مستكلب، ما ادري. صلاح الدين الايوبي. اعطيني الرقم، صاير حلو. شو عملية تجميل؟ ايش؟ ها؟ ما فهمت. انا مخليك مركز على التنين. هلا خالي، شلونك؟ انت مشارك بيا حروب؟ هاي قبل كانوا يربون التنانين مثل الكلاب. شوف هذا كامش التنين. هاي القيثارة باقيها من العراقيين، انا اعرف. رجعوا لنا قيثارتنا، ترى تصير بالتوافي. هسه خلي التاريخ يتعارك. هذا من شرق اسيا، اللي هو يمكن امبراطورية هون، يعني جماعة الصين.